احنا بيا علي نصرخ نطبها النار. قبل ايام كنتم دافع الشردون، مو طلع دبركم لا تحجون. عيونك اثر طعن السيوف، تلتفت لي وانت اخويا بلا يشوف. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. بداية بالسيدة زينب عليه السلام وهي تخاطب رأس الحسين حينما رفع على الرمح، اشتقل له؟ حتى بعيونك اثر طعن السيوف، تلتفت لي وانت اخويا بلا يشوف. حتى بعيونك اثر طعن السيوف، تلتفت لي وانت اخويا بلا يشوف. اول المشوار راسك ظل يفور، شحال من تشوفني بالشام اطوف. اول المشوار راسك ظل يفور، اشحال من تشوفني بالشام اطوف. اشحال من تسمع رقية تون عليك وتركض الصوب الرماح وميت خوف. من تعد بالروس ما مش بيها اخوك، والجسد من دون راس ولا جفوف. تسمع سياط الشمر ذاك اللعين يا ابو عبد الله، تسمع سياط الشمر ذاك اللعين. خويا ما ظلت بتون ولا شتوف، خويا مسبيات على الهزة الوراك، وانا كل همي ارد لارض الطفوف. كلها بس الساد ظلت على التراب، وبالثياب زلامهم ظلت تحوف. اصبعك قصوه والخاتم خذوه، والخيول تدوس عليكم اشوف. يوصلونه يسووها حشد وانطبها للشام، ومن سيد علي بس فتوى ينطونه، وسيد مقتدى يلبس جفن وسلاح. يسووها حشد وانطبها للشام، ومن سيد علي بس فتوى تنطونه، وسيد مقتدى يلبس جفن وسلاح. شيردنا بعد لو سرفا انتونه؟ شيردنا محمد اوصل اسرائيل؟ شيردنا محمد نوصل اسرائيل؟ ونتنياهو النبي نشلحن عيونه، وجيش المهدي يرجع جابوا اياه. ذاك البكة جيش امريكا بجنونه. شيردنا ومحمد نوصل اسرائيل؟ شيردنا ومحمد نوصل اسرائيل؟ ونتنياهو النذل نشلحن عيونه، وجيش المهدي يرجع جربه وياه. ذاك البكة جيش امريكا بجنونه. كل عقلك تسولف آل مية وياك، كل عقلك تسولف آل مية وياك، واحنا اتباع حيدر لو نسيتونا. احنا بيا علي نصرخ نطبها النار، احنا بيا علي نصرخ نطبها النار، وانت بالحرب تصرخ على العونة. قبل ايام كنتم دافع الشردون، مو طلع دبركم لا تحجون. كل عقلك تسولف آل مية وياك، واحنا تبع حيدر لو نسيتونا. احنا بيا علي نصرخ نطبها النار، وانت بالحرب تصرخ على العونة. قبل ايام كنتم دافع الشردون، قبل ايام كنتم دافع الشردون، مو طلع دبركم لا تحجون. تسووها حشد وانطبها للشام، ومن سيد علي بس فتوى تنطونه، وسيد مقتدى يلبس جفن وسلاح. شيردنا بعد لو سرفا انتونه؟ شيردنا محمد اوصل اسرائيل؟ شيردنا محمد نوصل اسرائيل؟ ونتنياهو النبي نشلحن عيونه، وجيش المهدي يرجع جابوا اياه. ذاك البكة جيش امريكا بجنونه. شيردنا ومحمد نوصل اسرائيل؟ شيردنا ومحمد نوصل اسرائيل؟ ونتنياهو النذل نشلح عيونه. وجيش المهدي يرجع جوه، لكن بكى جيش امريكا بجنونه. مرعوب عدوان السيد، مرعوب عدوان السيد. هذا ابن الصدر بيهم لا. كل عقلك تسولف عالم وياك، واحنا تبع حيدر لو نسيتون. احنا بيا علي نصرخ نطبها النار، وانت بالحرب تصرخ على العونة. قبل ايام كنتم دافع الشردون، مو طلع دبركم لا تحجون. الفاروق، الفاروق. بداية بالسيدة زينب عليه السلام، وهي تخاطب رأس الحسين حينما رفع على الرمح، اشتقل له؟ حتى بعيونك اثر طعن السيوف، تلتفت لي وانت خويا بلا يشوف. حتى بعيونك اثر طعن السيوف، تلتفت لي وانت خويا بلا يشوف. اول المشوار راسك ظل يفور، شحال من تشوفني بالشام اطوف. اول المشوار راسك ظل يفور، اشحال من تشوفني بالشام اطوف. اشحال من تسمع رقية تون عليك وتركض الصوب الرماح وميت خوف. من تعد بالروس ما مش بيها اخوك، والجسد من دون راس ولا جفوف. تسمع سياط الشمر ذاك اللعين يا ابو عبد الله، تسمع سياط الشمر ذاك اللعين. خويا ما ظلت بتون ولا شتوف، خويا مسبيات على الهزة الوراك، وانا كل همي ارد لارض الطفوف. كلها بس الساب ظلت على التراب، وبالثياب زلامهم ظلت تحوف. اصبعك قصوه والخاتم خذوه، والخيول تدوس عليكم اشوف.